تحية لكم مشاهدينا. عام مضى على حراك الشعب، عام مضى على انتفاضة التغيير التي رفضت أن يركع الوطن وفضلت الانتقال به إلى جمهورية جديدة. Bonsoir à tous, bonsoir Dalel. La télévision algérienne vous propose ce soir un programme spécial, une rétrospective sur les grands moments de cet extraordinaire mouvement populaire qui a commencé il y a tout juste un an, jour pour jour. Dalel. الحراك الشعبي والجمهورية الجديدة عنوان هذا اللقاء الذي سنعود من خلاله إلى كرونولوجيا الأحداث والوقائع لأهم مرحلة مرت بها الجزائر في تاريخها، وتخليدا للذكرى الأولى للحراك الشعبي المبارك. رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون يعلن 22 فبراير يوما وطنيا للأخوة والتلاحم بين الشعب وجيشه من أجل الديمقراطية. Ce soir Dalel, nous avons convié des experts, des professeurs et universitaires ainsi que des professionnels des médias. Des jeunes universitaires sont également avec nous sur ce plateau pour nous livrer leur analyse du Hirak, de la vie de tous à l'intérieur mais aussi à l'extérieur du pays. Le Hirak populaire, il faut le rappeler, est une étape charnière de l'histoire contemporaine de notre pays. Le Hirak a bouleversé le destin d'un peuple, de toute une nation. C'est pour cela que ce débat vous sera proposé exceptionnellement ce soir en français et en arabe pour permettre à notre communauté algérienne établie à l'étranger de nous suivre et d'en comprendre la teneur d'elle. دعونا الليلة نرحب بكل من الدكتور العايب علاوة أستاذ القانون الدستوري. أهلا بك سيدي. شكرا. يحضر معنا أيضا السيد عبد الحميد العربي شريف الخبير الأمني والمحلل السياسي. أهلا بك أهلا سيدي. بك سيدتي وعلى كل متابعين القناة. ويحضر معنا أيضا الدكتور نور الدين بكيس المحلل السياسي وأستاذ علم الاجتماع. أهلا بك سيدي. ولن يكتمل النقاش دون حضور زملاء المهنة من جريدة الخبر. يحضر معنا الزميل الإعلامي محمد بغالي. أهلا بك محمد. شكرا على الدعوة. دون إطالة زهير. Bienvenue à nos invités et sans plus attendre Dalel, je vous propose d'abord de revenir sur le tout début de ce Hirak béni, comme il l'a si bien décrit le président de la République lors de ses différentes interventions. Ce Hirak, lors de ses balbutiements et des événements incroyables qui en ont découlé et qui ont alors tout changé dans notre pays. On revient juste après cette vidéographie. أؤكد للجميع أن الأمر يتعلق بمهمة دستورية لا تعدو أن تكون ظرفية. يتعين علي
الاطلاع بها وفقا لما يمليه واجبي الدستوري، وأنا عازم على القيام بهذا بتفان ووفاء وحزم، خدمة لمصلحة شعبنا الأبي وإسهاما مني في تجسيد تطلعاته المشروعة والمسموعة. أنا بعد كشاب اقتنعت الحمد لله، كاين الأمان وكاين دروك كي قال هذا كل خير راه كاين الحمد لله. ظهر تصور أن المواطن الجزائري فكر بإيجابية، صوالح إيجابية بزاف، فكر في بناء الوطن، في بناء المجتمع تاعه، يعني بدات تغير بزاف عقليات في المجتمع الجزائري. دروك راه كاينه جوناس واعيه، تقفى جامعيين داروا حراك سلمي، ما هرسوا ما داروا ما والو، الحمد لله. انا الشيء الوحيد اللي راني فخور انه حق الحراك هو كاين وعي سياسي في الشارع الجزائري، انه الشعب الجزائري فيما بعضه ولا يتحاور، يدير منتديات، يتحاور في السياسه. رجع الشعب الجزائري كلحمه، خصوصا انه الحراك ضرب مثل العديد من الشعوب بغاو يقتدوا بنا كلبنان ربما ولا كاي بلد عربي، ربما يقدر يدير الجزائر التجربه الجزائريه في الحراك نجم يديرها كنموذج ربما يمشي عليه. دعوني نبدأ بك دكتور العايب. من تصريحات المواطنين نلمس أنهم يتحدثون عن تغيير. برأيكم ماذا غير الحراك في الجزائر وفي الجزائريين؟ ما الذي دفع الشعب إلى الانتفاضة في 22 فبراير؟ وأيضا ما دلالة أن يجعله الرئيس يوما وطنيا للأخوة والالتحام بين الجيش وشعبه من أجل الديمقراطية؟ شكرا، بارك الله فيكم على الدعوة. شكرا موصول إلى الأساتذة الكرام وإلى أبنائنا وبناتنا الطلبة والطالبات في هذا الجو في هذا المكان. أقول بأن الشعب الجزائري صبور، دائما صبور وصبور، عرف الكثير من التجاوزات خاصة في 30 أو 40 سنة الماضية، ولا نقول فقط في 20 سنة الماضية، سواء كان على المستوى السياسي أو على المستوى الاقتصادي. عرفنا فيه كثير من التجاوزات حتى في الدستور وخرق الدستور، وحتى نقول اغتصاب الدستور أكثر من ذلك، خاصة تعديل 2008 الذي أوصلنا إلى هذه الأزمة، إلى هذا اختناق سياسي. وبالتالي عرفنا الكثير من العزوف في وسط الشباب وفقدنا الثقة. وبالتالي الآن كيفية استرجاع الثقة، أعتقد أن استرجاع الثقة بدأت بالحراك. الحراك نفسه أن الشعب تشجع، يعني مل من هذه الوضعيات ومن هذه التجاوزات ومن المحابات ومن الجهوية ومن الحجرة بالدرجة الأولى. وبالتالي خرج في هبة واحدة، يعني هو الآن اسمه حراك مبارك. وأكبر يعني استجابة لهذا الحراك هي أنه يريد التغيير، وهذا التغيير يكون أساسي وعلى كافة المستويات وعلى كافة المؤسسات. فهذا التغيير هو دائما يؤدي إلى جمهورية جديدة. جمهورية جديدة كان شعارها في اللقاء الأخير بين الحكومة والولاة من أجل جزائر جديدة، فالكل يريد جزائر جديدة. هذه الجزائر تعتمد على الشباب بدرجة الأولى، لأن الأجيال السابقة، يعني رانا الآن تقريبا في الجيل الثاني بعد الاستقلال، يعني مر الآن جيلين، وهذا الشباب وهذا الشعب ينتظر. وبالتالي كان هذا الحراك، وهذا الحراك معروف أن مؤسسة الجيش واكبته وحمته ورضيت به، وكل طرف استقوى بالجيش استقوى بالشعب، والشعب استقوى بالجيش. فكان حراكا سلميا لم يحدث في العالم. أن حراك دام الآن سنة ونحن في الذكرى الأولى ولم يعني تسيل قطرة الدم. سنعود إلى مرافقة في شارع الجزائر. هذه من معجزات الشعب الجزائري، عندما يريد عندما يريد أن يفعل. وبالتالي أقول بأن هذا الشعب أكيد أن لا بد الآن من استرجاع الثقة، وهناك مؤشرات لاسترجاع هذه الثقة. المؤشر الأول هو محاربة الفساد. أستاذ، justement vous avez parlé على محاربة الفساد. قبل ما نلحقوا نحن نولوا لهذا الموضوع بتدقيق يعني فيما بعد، أريد أن نقعد على كلمة قلتها: قطرة دم
ما سقطت من أي جزائري في هذا العام هذا تاع الحراك. وأنا بودي أني نطرح سؤال على الأستاذ عبد الحميد العربي الشريف. Si, monsieur, vous êtes en tant qu'expert en sécurité, vous êtes un ancien militaire, j'imagine bien que depuis 2011, nous avons vécu dans plusieurs pays arabes des mouvements de printemps arabe où le sang a été versé. Beaucoup de nos frères arabes ont versé leur sang. L'Algérie a connu une stabilité. Et même avec le Hirak qui a commencé il y a une année, cette stabilité a été maintenue, ce pacifisme a été maintenu. Comment vous qualifiez cette année incroyable qui est arrivée dans notre pays? شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. شكرا على الاستضافة في هذا المقام الطيب مع أساتذة أجلاء وأبنائنا إن شاء الله لغدوة يكونوا هما يعني من يستلموا المشعل ويسيرون بالجزائر إلى بر الأمان. Tout d'abord, il faut bien mettre en exergue une chose très importante, que l'Algérien est arrivé à un moment où il a très bien interprété la chose. L'Algérien, il a vécu des moments très difficiles dans l'histoire. La décennie noire, et il a bien exploité la décennie noire après. De deux, ce qui s'est passé dans le monde arabe, la Syrie, le Yémen, l'Irak, la Tunisie, l'Égypte, l'Algérien, est arrivé à un niveau très important de comment tirer le mieux de chaque maturité. La maturité, c'est très important, la maturité. Aujourd'hui, on a une jeunesse d'un niveau très élevé. On a un acquis très important, parce qu'une jeunesse vivre dans une situation, et sachez monsieur qu'il y avait beaucoup de tentatives d'intrusion, de tentatives de déstabilisation, oui. Mais cette jeunesse-là, elle est restée sereine, elle a maintenu le pacifisme de ce harak, et a maintenu le cap jusqu'à aujourd'hui, 1 an, et avec toutes les tentatives. C'est du jamais vu. C'est du jamais vu, c'est une première, dans l'histoire. Parce que c'est une première dans l'histoire, parce que si on voit la France, par exemple, ce qui s'est passé avec les gilets jaunes en France, on a presque 20 000 blessés. Dès le début, 20 000, c'est énorme. La France, qui se vante être le pays des droits de l'homme, oui. Mais on a vu comment a été traitée la gestion des centres des gilets jaunes avec une atrocité, des fois, qui a dépassé le bon sens. Vous essayez de nous dire, monsieur l'Arabie Chérif, que la gestion des services de sécurité, comment ils ont géré ce Hirak, a été... ils ont géré avec droitier, avec professionnalisme, ils ont su comment... être au service de ce peuple. Protéger ce peuple. Protéger ce peuple et c'est au service de ce peuple. Parce qu'il faut avoir un niveau très élevé, une conscience, il faut avoir un sens de nationalisme très élevé pour savoir qu'on est des Algériens, on travaille pour l'Algérie et ce peuple-là, on est à son service. Et c'est ça ce qui est arrivé chez nous en Algérie. On a le Hirak qui a connu toutes les tranches d'âge et on a les services de sécurité, c'est des jeunes, dans la majorité nés après l'indépendance, qui ont su comment être... qui font partie du peuple. Une partie du peuple. Oui. Et parce que c'est difficile dans certaines situations, certaines provocations d'être lucide, de se maintenir. Mais il faut rendre hommage à nos policiers et les unités de lutte, les unités de maintien de l'ordre de la police qui ont donné un exemple extraordinaire sur la police algérienne. Et on leur rend hommage encore une fois ce soir. Merci, merci. إذن في قلب الحراك ومن قلب الحراك أيضا شاهدنا الدكتور بكيس، شاهدناك تقدم تحليلات عن الواقع مع شباب في قلب الحراك. ما هي قراءتكم السوسيولوجية كمواطن شارك في الحراك وأستاذ في علم الاجتماع؟ أولا مساء الخير لكل المشاهدين، وشكرا على الاستضافة. والله غير احنا كنا خايفين من النهار الأول، خايفين لأنه ما نقدروش نقولوا احنا خير من شعوب واحدة أخرى. الناس دفعت ثمن باهظ، ناس خرجت ومشات، مصريين مشاو شحال عام وما يمشيو، مام مصريين مشاو، ناس بزاف مشات. كنا خايفين، كان عندنا ليكسبيريونس تاع التسعينات وحنا ديجا شويه كبار، صافي اوتوماتيكمون الحاجه الاولى يجينا الخوف تاع الدم، انه تولي الدم، صافي كلش جا سوبيتمون، جا سريعا.
بعد واش اكتشفنا باللي الاولى لا بوليس كانوا تدربوا على احتواء الحراك الاحتجاجي. الجزائريين كانوا يخرجوا بصح كانوا يخرجوا مفرقين، 10,000 حركه احتجاجيه في عام واحد، مره لحقت 14,000 حركه احتجاجيه في عام واحد. مي لا بوليس كانوا خلاص شغل تعلموا فكره انهم بعد التسعينات والالم انه يسيروا الحراك الاحتجاجي. وكي بدا الحراك كانوا لي سيبورتور تاع ستاد كانوا جاهزين لانه دربوا انهم لا بوليس دائما يعسوهم وخايفين منهم، يمشوا معاهم للستاد ويخرجوا معاهم، يمشوهم على الاقل يخرجوهم. صافي اون فان كونت كانت حاجه صايره في الجزائر، كانت تطورت، والجزائريين مستحيل بعقلهم كانوا قرروا انهم يخرجوا. الجزائريين كي خرجوا ردا على الاهانه، خاطر الجزائري اللي شاف الناس تموت في التسعينات والجزائري اللي شاف الناس تموت في مصر وفي اليمن وفي ليبيا ماشي بهذيك البساطه يقدر يخرج. على هذه لازم نفرقوا بين 22 ونفرقوا بين 1 مارس 8 مارس من بعد، لانه 22 كان الريسك، كان كل شيء مربوط برد الفعل تاع السلطه، خاص نفس السلطه كانت تقبل الجزائري يخرج للزنقه ويحرق ويريب ويزيدوا يعطوه سكنه ويعطوا له، ما تقبلش 10 جزائريين يوقفوا على جال السياسه، لانه السياسه معناتها قاصد النظام، قاصد التغيير. صافي كي تقول شي درنا كونترا حنا في الجزائر، قال تعطونا دراهم تعطونا وما ندخلوش روحنا في السياسه، النظام عجبو الحال، عنده دراهم البترول وقعدنا نمشيو درنا عقد. هذاك العقد ما قدرش يزيد يكمل، سورتو كي جات الاهانه تاع سانكيام موندا، اوتوماتيكمون صرا انفجار. كي صرا انفجار جزء كبير من الجزائريين ما كانوش واجدين، الفالي ندخلوا في وسط الناس، نعيشوا معاهم الحدث، لانه من بعد على بالكم باللي كي تجي الهبه العاطفيه الحاجه الاولى كاع لا بريمير رياكسيون تاع المجتمعات يتبنى لهم وعي جمعي، تخمام جماعي، ومن بعد عاده يكون شويه عاطفي، انفعال يسونجاج، يتصوروا بلي كاين اشياء بزاف حتصرا وتصرا بالخف، وسيتي دي زوليزون. دائما مع الاول الموفمون بوبولير هذاك يكون شغل ما يفهمش، ما يكونش عاقل، الموفمون بوبولير يكون شغل هايج عاطفيين ويحب يدير تغيير تاع الواقع رابيدمون. وحنا الله يبارك عندنا ملايين تاع الشباب، وناس كي خرجت خاطر شغل تنفست، حست باللي بور فوا طاحت لها اون اوكازيون، ما لازمش يتنازلوا عليها لوكازيون اللي طاحت، وبدا دخلنا في واحد لونغروناج. من جهه تخاف الموفمون يديفيا، لانه ما ديرش كونفيونس في السيستم، بيان سور مستحيل واحد يدير كونفيونس في السيستم تاع العرب، ما كاش من هذه. صافي اوتوماتيكمون من بعد تخاف الانحراف، تخاف التوجيه، تخاف يتخطف الموفمون، يتخطف من الداخل ولا من الخارج، اختراق. ومن بعد تخاف او ميم طون انه الناس بنيتها تغلط، وطبيعي لانه على بالكم كي يكونوا حنا كي يكونوا كافراد وجماعات ماشي كيف دوك نروحوا نلعبوا ماتش تاع بالون، دخلنا نلعبوا غير نسخنوا في البالون نولوا نتصرفوا تصرفات ما كناش نتصوروا، تقدر تلقى روحك تسوق تعيط ترمي روحك تكاسي تضرب تتبدل انت لداخل لافول. صافي واش من فول تاع الملايين، صافي سي ديفيرون شغل ديفي كبير. هذيك لافول ما تهدرش مع النظام، عباكم واعره بزاف ما تهدر مع النظام، وحتى البوليسي كي يجي معناتها هو نظام. صافي شكون يهدر مع لافول؟ يا دكتور ما الذي غير الحراك في الوضع الذي كنا فيه؟ لا الحراك ماذا غير الحراك؟ الحراك قوته شنو هي؟ انه جاب حاجه نفسيه، جاب وثبه نفسيه عند الجزائري. كي تقول شي لا قدر الله واحد يموت له مثلا واحد ومن بعد يتبدل، الجزائريين كان لازم تصرى صدمه، لانه واش كانوا عايشين سيتي با نورمال انه يكمل هكذاك. في نفس الوقت ما كانت حتى مؤشرات تاع التغيير، لا نظام كان قابل فكره التغيير ولا شعب كان مستعد للتضحيه. من بعد جات هذيك العهده المدله، صوتينا شغل انتقلنا وتبان نفسيه، شغل تبدلنا مي بسيشيكمون، تبدلنا نفسيا شغل مومونطاليمون، قال مرحليا برك تبدلنا وقررنا بلي نكونوا ناس واحد اخرين، نكونوا ناس واحد اخرين. هذاك سيتي تري امبورطون لاسبي بسيكولوجيك اللي صرا داخل الوتبه، والدليل انه شفنا زوج جزائريين، شفنا الجزائري تاع الجمعه وثلاثه والجزائري تاع اليامات الاخرين. استاذ justement vous avez parlé d'un vecteur, يعني il fallait un déclencheur اللي هو لو 5e mandat. الناس كانوا بالك عندهم يعني un sentiment d'étouffement. وهذا لو 5e mandat il a permis à ce que les gens soient يعني يكونوا كاع متلاحمين يعني بفكره واحده avec une seule idée. نشكرك على هذا التوضيح. إذا كان بالإمكان أن نتكلم اليوم على لي ميديا، يعني لي ميديا en Algérie le 22 février نقدروا نقولوها بصراحه كان كاين هناك خلل، يعني un petit dysfonctionnement, c'est-à-dire que les médias algériens n'ont pas, que ce soit le public ou le privé, il faut être honnête. Je veux dire que personne ne s'attendait à ce mouvement, personne ne s'attendait à cette mobilisation à travers plusieurs wilayas du pays, c'était des milliers de personnes qui sont sorties. Vous, en tant que
homme des médias, vous faites partie, vous êtes un journaliste d'un grand quotidien en Algérie. Comment vous avez vécu l'événement? Comment vous l'avez vécu ce 22 février? C'était un vendredi, j'imagine que vous étiez, je ne sais pas, vous étiez peut-être chez vous. Vous avez vu ça peut-être dans la télévision, dans les réseaux sociaux. Comment vous l'avez vécu ce jour-là? Le 22 février, on ne peut pas être chez soi. On était en plein dedans, on était dans la rédaction. Moi, en tant que citoyen algérien, يعني ما يكذبش، لأنه كانت في السابق قبل 22 فبراير الكثير من النداءات على مواقع التواصل الاجتماعي، وكانت في كل مرة يعني في تخيب يعني، وكنا خايفين في الحقيقة أنه النداء هذا اللي كان بوندون يعني تقريبا موا هو يمشي في وسط الشعب الجزائري، كنا خايفين أنه مرة أخرى هذا النداء يخيب وتجوز 5 موندا. يعني بكل صراحه يعني انا احكي لك كمواطن كاعلامي، اون سونتي با لا شوز فينير. سي فري احنا اون بونسي كو في العاصمه راح يخرجوا مجموعه من الشباب الى اخره وتحبس هنا، ولكن لما بدات تجي التقارير تاع المراسلين يعني من 48 ولايه انا واحد يعني صدمت بوزيتيفمون. هل فاجأ الحراك الاعلام؟ هذا هي اللي يقول لك باللي كان يستنى في الشعب الجزائري يخرج بمئات الالاف في 48 ولايه، اعتقد بانه كاذب. نعم. الشعب الجزائري مره اخرى في مواعيد اخرى مع التاريخ فاجأ العالم. يعني الشعب الجزائري هذه فكره المفاجاه عنده، يعني كان في كل مره الشعب الجزائري يبهر العالم، وهذه المره بهرنا يعني حتى حنايا. كي لحقت الساعه 4 الساعه 5 كنا خايفين من بعدها من لا رياكسيون تاع السلطه. وكانت محاوله يعني لا تشفى بكيس، كانت محاوله خرجوا بعض البلطجيه، حرقوا اون اجونس تاع سان جورج. هذه كانت يعني اسبوع من بعد. لا انا حتى في اليوم الاول يعني في 22 فبراير كانت محاوله خرجوا بعض البلطجيه، كان احراق سيارات، كان ناس ممتلكات. وكنا خايفين لما لحقت 20 وبدات توصل تقارير بانه الشباب وما كانوش غير شباب بداو يدخلوا لديارهم. اون سي دي كو يعني احنا في لا ريداكسيون تاع الخبر اون سي دي كو سيتي فيني، سيتي تيرميني بور لو بوفوار، سيتي تيرميني مورالمون اي بوليتيكمون لو بوفوار ايتي فيني. وكاين انا باش نجيب اضافه بسيطه ومتواضعه لما قال الاساتذه المحترمين. كاين عامل في هذه الانتفاضه التاريخيه تاع الشعب الجزائري اللي هو مشاركه المراه. لا اعتقد بانه في الوطن العربي وفي العالم الثالث شاركت المراه في هبه شعبيه بهذه القوه، بهذه الضخامه وبهذيك القوه. اون نو فوي كو دي فام. سيتي اون ايماج اونيك، سيتي اون ايماج اونيك. واعتقد بانه سلميه الحراك ايضا ساهمت فيه المرأة الجزائرية بشكل رهيب، لأنه الجزائري لما قدام امرأة يحب يكون شباب، يحب يكون عاقل، يحب يكون ظريف، يحب يكون حتى ظهور بعض السلوكيات في الحراك، أنه كانوا بالعامية يقادروا المرأة، أنه شفنا شابات ينزلوا للشارع، يعني كانت هناك يعني تشجيع واحترام كبير. سلوكيات في الحراك. أعتقد بأنه هذه المشاهد كشفت لنا الكثير من الأشياء. أنا بالنسبة لي كشفت لي شيئين: أن الشعب الجزائري من المستحيلات العشر يقبل الإهانة. احنا الصحفيين واعتقد الأساتذة نسافروا بزاف الخارج، اون سونتي لا هونت. كانوا ناس يسبونا بطريقة غير مباشرة، يسبونا، وكنا نقولوا كيفاش احنا رانا قابلين هذا الوضع. يعني في البداية رئيس مريض يحكمنا، جامي صرات في الاستوار، ماهوش باش نضحكوا عليه بالعاء والله نتشفاو فيه، لا، هذه امر انساني. ولكن كيف لشعب بحجم الشعب الجزائري بتاريخه بديموغرافيته بموقعه الجيوستراتيجي بثورته، كيفاش يقبل انه يحكم من طرف رئيس مريض ثم رئيس يخاطب شعبه؟ كنا نحكيو الاستاذ بكيس قبل. جو بونس كو l'image qui a enclenché tout ça, je pense que c'était l'image surréaliste تاع إهداء cadre. Ça, on était arrivé au summum de ce que le peuple algérien ne pouvait pas accepter, et on est arrivé au summum de ce que pouvait produire le défunt pouvoir comme débilité. يعني لحقنا انه يهديو كادر
كادر شفنا دي زيماج انه يهديو حصان الكادر ان شوفال الكادر قال لي واحد صوره كاريكاتوريه قال لي جو فويي لو شوفال ايتوني لو شوفال ميم لو شوفال ايتي شوكي اون نا با لابيتود دوفرير ان شوفال بور ان كادر دونك هذه كشفها لنا الشعب الجزائري باللي من الشعب الجزائري يسكت يصبر صبور كما قال الاستاذ يحمل الصبر حدود ولكن للإهانة حدود للإهانة حدود. الشيء الثاني اكتشفنا السلطة حكمت الشعب الجزائري حكمت شعبا لا تعرفه لسنوات طويلة. سي انكرويابل. سي ان بوفوار كي غوفرني ان بوبل كي كونيسي با. C'est de la folie, c'est surréaliste comme image. Je voudrais juste préciser qu'il y avait un effet de boule de neige, c'est-à-dire qu'il y avait des événements qui se sont succédés. Et c'est ce qui a fait que les Algériens sont arrivés à un moment où ils se sont dit il faut que ça s'arrête. Oui. N'est-ce pas? Exactement. Heureusement qu'il y avait le Hirak et qu'on n'est pas arrivé là parce que ça aurait été. ولو كان رانا الآن يعني أحزاب تحالف وكذا ولي كادر إلى آخره. On a évité le pire. On vous remercie bien sûr. Pour parler de cette rétrospective, on passe à un deuxième volet d'Elal avec vous. نعم. إذن ما كان هذا الحراك المبارك أن يستمر وبذات القوة والرغبة في التغيير لولا وقفة لن ينساها لجيشنا الذي كان حاميا وضامنا ومتابعا للحراك. والأكيد أن التاريخ لن ينسى ما قدمه الرجال وعلى رأسهم الفريق الراحل المجاهد أحمد قايد صالح. كرونولوجيا الجيش والحراك في هذه الصور. فالوضع يحتمل المزيد من التأجيل لأن الوقت يداهمنا وبهذا يبقى الجيش الوطني الشعبي ويعتبر نفسه مجندا على الدوام إلى جانب كافة المخلصين لخدمة شعبه ووطنه ووفاء منه للعهد الذي قطعه على نفسه في تحقيق مطالب الشعب وطموحاته المشروعة. الحل الذي يضمن احترام أحكام الدستور واستمرارية سيادة الدولة حل من شأنه تحقيق توافق الرؤى الجميع ويكون مقبولا من كافة الأطراف وهو الحل المنصوص عليه في الدستور من مادته 102. وأنا حلفت وقسمت مع قادة النواحي وقادة القوات ما كانش ياخذ الدماء. فالجيش الوطني الشعبي حامي حماية الجزائر سيبقى دوما يعرف كيف يقيم مستوى التحديات المعترضة ويعرف كيف يستقرأ أحداثها ويستبق يستبق نواياها ويعرف كيف يعد لها عدتها المناسبة بما يجعله يكون في كل وقت وحين بالمرصاد لمن يسول له نفسه استهداف وطننا. باش نخليو البلاد تسقط وتدمر ولا احنا ما جبنا ولا باش نكون من عهدنا بلاش كيف حنا بلاش. اخيرا فانه لا يسعني الا ان نقول بكل فخر وتصميم متفاؤل بالمستقبل بان الجزائر سائره نحو وجهتها الصحيحه والسليمه وذلك بفضل الله وقوته ثم بفضل وعي الاغلبيه الغالبه من الشعب الجزائري الذي يعرف دوما في الأوقات الحاسمة كيف يحسم الأمور الجدية لصالح الجزائر والجزائر فقط. فالجزائر تستحق
بأن تكون فوق كل اعتبار، والله من وراء القصد ويشهد على ما أقول. أنه على مدار سنة كاملة من الشعب الظاهر ما كان لم ترى قطرة دم واحدة. هذا ما وعد به المرحوم قايد صالح نترحموا عليه، اللي بفضل الرعاية تاعه وفضل الحنكة تاعه في التسيير الشعب الحراك ما خرجش على الإطار تاعه. الجزائر ولات هي والجيش تاعها خاوة، ولا العرب يدي علينا ناضي. كل الدول العربية كاع دول العالم ولا تدي علينا نظرة أحسن نظرة. بدلينا حنايا والجزائر حنايا الجيش خاوة. أنا راني سيفيل، تدخل أي بلاد راني عسكري صحيح، رانا خاوة. يعني اليقظة نتاع المؤسسة العسكرية اللي يعني والله واش نقول لك شرفتنا واش نهو بالمرافقة، رافقت الحراك وخرجت الحراك منها. الحمد لله حاجة ما صارت هي. هذا بفضل هذا الزعيم الشهيد، أنا نعتبره شهيد، شهيد السيد القايد صالح. بفضل أن الجيش استعاد زمام المبادرة والسيطرة على الوضع، وقدر ينظم انتخابات رئاسية وأعطى الشرعية للسلطة الرئاسية اللي كنا في واحد الوقت يعني تقريبا عشنا 10 سنوات بدون شرعية رئاسية واضحة. On revient sur le plateau de cette émission spéciale consacrée au 22 février. Nous avons écouté sur ce VTR des slogans qui sont devenus célèbres. El Jeish, Shab, Khawa Khawa. Avant cela, je voudrais vous faire réagir, M. Abdelhamid Larbi Shrif. Vous avez une émotion en regardant ces images. Je voudrais avoir une première réaction, M. Larbi Shrif. Oui, c'est difficile de s'exprimer dans des moments pareils parce que ça revient pour moi et pour tout l'ensemble du peuple algérien, des images d'un chef héroïque, d'un ancien moudjahid qui a su tenir sa parole, qui a avant tout qui a pris l'armée en 2004, qui a fait de cette armée une armée professionnelle, capable de faire face à toute menace. D'une part, d'autre part, il a su relier l'armée nationale populaire à sa glorieuse armée de libération nationale, elle a su créer ce pont et dire de faire de cette armée nationale populaire héritière de l'Aïlen une armée forte, capable et au service du peuple. Et il y a quelque chose de très important qui est né, c'est elle a fait de cette armée une armée républicaine, ça c'est très important. Une armée républicaine, une armée au service du peuple algérien, une armée chez Shab Khawa Khawa n'est pas issue du hasard, c'est le fruit d'un travail d'un chef qui avait une vision stratégique, comment faire de cette armée, faire de l'ance de ce peuple héroïque, parce que c'est un peuple qui a une histoire des millions de chouhada depuis 1832 à 1962, plus la décennie noire, puisqu'à nos jours, on est en train le dernier shahid, rahmatullah alayhi, le Jundi, le héros qui a fait face à une tentative d'incursion terroriste, où مدروحو استشهد باش يحمي صحابه ويحمي. وهذا هو c'est ça ce qui me rappelle tout ça, c'est l'émotion, c'est ça, parce que traverser une période difficile, on a tous vécu ce qui s'est passé en Irak, au Liban, mais de trouver un chef issu de l'Aïlen, un officier qui a fait l'école algérienne, qui a travaillé 30 ans dans des conditions pénibles au sud-ouest de l'Algérie, qui a été toujours là pour cet homme-là qui a fait de cette armée une armée nationale populaire, une armée de professionnels et une armée républicaine. Monsieur Larbi Shrif, j'aimerais vous poser une question. Qu'est-ce que vous avez retenu? On a vu tout à l'heure un VTR où il y avait des passages. On avait écouté le défunt Gaïd Salah qui s'exprimait lors de ses différentes sorties. Quel est le passage qui vous a le plus retenu, qui a retenu votre attention?
Peut-être le passage le plus important, c'était le passage d'adieu. Au moment où le président de la République, Abdelmajid Tebboune, a remis la médaille au défunt Farid Ahmed Gaïd Saleh. Et le sourire, après coup, je pense que le sourire, c'était vers les Algériens, c'était un adieu. C'était la dernière image qu'ils ont eue dans la conscience des Algériens, c'est le départ d'Ahmed Gaïd Saleh. رحمه الله القائد المجاهد الفريق أحمد قايد صالح. سيد العايب، بصراحة ماذا لو لم يتدخل الجيش في تلك المرحلة؟ والله احنا نقولوا دائما المعجزات تصرف في الجزائر، مش يعني نبسطوا شويه العمليه يعني. الجيش يقول لك حمايه ومرافقه الحراك. حتى واحد احنا بعد، انا كجزائري تفاجأت في الخرجه الاولى، لان هذاك وين تكسر الحاجز الامني، هذاك الحاجز تاع الرعب هذاك اللي يتكون عند الشعب الجزائري. كل واحد كيما بدات اول نوفمبر في 54 بالضبط، كل واحد ما يحبش يبدا يقول شكون مخاطرين، انا ما نحبش نموت. مين يبداوها في الحراك نفس الشيء، كي بدا تكسر الحاجز هذاك الشعب الجزائري تلم على المستوى الوطني كلمه واحده، هبه واحده، كفانا سخريه منا، يعني كفانا أنا نعيش في العار هذا اللي رانا عايشين فيه، في الذل والحقره. وحنا شعب كبير وشعب عظيم، شعب كبير بمخططاته وبانجازاته، شعب كبير بارضه ومساحته، شعب كبير بمساحته، شعب كبير بثورته بانجازاته. وكيف احنا عايشين درك، خاصه يعني يحس الشعب بانه تحقر، ولما الشعب يتحقر يدير كل شيء. مؤسسه الجيش فهمت الميساج، فهمته مليح، بان ما تقدرش توقف امام الشعب ومشات مع الشعب، لأن الجيش فيه ثلاثة: شعبي من أبناء الشعب، جمهوري بمعنى أنه يدافع على مؤسسات الدولة الدستورية والشرعية والمشروعية، هذا قاعد يدافع عليهم الجيش لأن يكونوا جمهوري، ما هو جيش تاع في عائلة أو فئة معينة، وكونوا جيش احترافي. هذو ثلاث أساسيات. الجيش خرج علانية وقال خلي الشعب يعبر، والشعب كان في المستوى كذلك، ما كسر حتى حاجه، وبقات للان سلميه. المرحوم قايد صالح يعني انا من هذا تفكرت حاجه، انه سلم امر الله، قال لك وان الله على ما اقول شهيد، وان الله على ما أقول. كاين ناس بزاف كذبوا، انا نقول لك قلنا في لي بلاطو مده 10 شهور 11 شهر حنا نهضروا، كاين بزاف كذبوا، قال لك ما تدارش الانتخابات، ما تدارش، ولكن هو قال ان شاء الله تدار، لان قال احنا نحكموا. لو جا جيش في دوله اخرى كنا ننقز على السلطه داها ودخل في مرحله انتقاليه اللي ممكن تكون 5 سنوات، كما في السودان. السودان مثلا 3 سنوات، عطاو انفسهم هما 3 سنوات ونقزوا على السلطه. احنا الجزائر لا، قال لازم نمشيو للشرعيه، ولازم الشعب ينتخب رئيس، وما نروحوش لمرحله انتقاليه، وما نروحوش الى مجلس تاسيسي. وكان في كل مرة يؤكد بأنه ليس للجيش طموحات سياسية، ونفذها، وبالفعل نفذها، لأن كان الناس بزاف ما يمنوش، قال لك أنا ما عندي وما عندوش مترشح، ما عنده لا مترشح ولا هو معني بممارسة السياسة، وإنما فقط تحمل العبء ودار مجهودات كبيرة جدا. واعتقد هذه رجعت له صحته، يعني في كل ما وقفش خلاص، يعني منذ مارس، يعني منذ اللي بدا الحراك ما توقفش، كل يوم في ولايه معينه من او في ناحيه من النواحي العسكريه اجهد نفسه جهدا كبيرا جدا. سيناريو دكتور، اي سيناريوهات كان من الممكن ان تقع في الجزائر لو لم تتدخل المؤسسه العسكريه وتنحاز الى صف الشعب؟ والله اذا ما عاد الله نكون ربما رانا رجعنا الى التسعينات، الا رانا في حاجه اللي ما تصورهاش العقل. خاطر احنا لو صرا العنف في الجزائر عندنا بزاف شنو نخسروا بزاف، عندنا منشآت، عندنا مكاسب اقتصاديه، عندنا مكاسب اجتماعيه. لو لم يعني ما مشاتش بالطريقه السلميه هذه، كنا ربما ندخلوا في متاهات كبيره ما نقدرش نخرجوا منها، وهذا ما يحبوا اعدائنا،
لان نقول لك هم جربوا في الجزائر في بدايه التسعينات، لان ما نساوش نقولوا كلمه بان الجزائر بلد الصمود بلدان الصمود والتصدي، كلهم تحطموا الا الجزائر، حفظها ربي سبحانه وتعالى، حفظها رجالها. شوف العراق تحطمت، اليمن تحطمت، سوريا تحطمت، ليبيا تحطمت، هذو كانوا في جبهه الصمود والتصدي معهم الجزائر، بداوا بينا احنا الاولين في التسعينات القرن الماضي، ولكن فشلوا لان هذا الشعب لما تاتي. دكتور نعم. العيبه هذا بفضل وعي الشعب الجزائري. الشعب ايضا كان واعي بمراحل صعيبه اكيد. واليوم أكيد. الوعي تاعو خلاه يخرج من هذه الازمه بسلميه. اكيد اكيد. اذا تسمح لي راح نولي لك استاذ. تفضل. انا حبيت نطرح سؤال. Je voudrais poser une question qui a trait à la sociologie. Il faut comprendre aussi que le choix qu'a fait l'armée algérienne, c'est un choix particulier. On sait que de par le monde, l'armée est considérée comme un organe de sécurité qui a tendance à aller vers les putschs militaires que d'accompagner la volonté du peuple. Comment vous expliquez cette sociologie? Vous êtes dans ce domaine, comment vous expliquez cet accompagnement, cette prise de position selon vous? شوف خلينا نهضروا بكل صراحه. الحاجه الاولى انه الشعوب العربيه كاع تخاف الجيوش تاعها، كاع الجيوش العربيه قتلت الشعوب تاعها، كان باقي الاخراني مسار الحق في الاخرين وتيرا على المواطنين تاعو، قتل المواطنين تاعو. كي نحكوا على فكره انه جيش الشعب خوا الجزائريين شغل عطاو فرصه للمصالحه مع المؤسسه العسكريه، وكانت باعتراف المسؤولين انه القيادات العسكريه كانت تحط الرؤساء، يعني الجزائريين يسالوا الدين للجيش ماشي الجيش اللي يسلهم الدين. معناتها المفروض انه كان لازم انه العسكر يدير هذه المصالحه بانه يصحح الاخطاء السابقه. القياده الجديده اللي جات كي تعاملت بالمنطق هذا، وزاد تمام انه انتقدت الفكره تاع توقيف المسار الانتخابي تاع 92، لانه احنا ما نشوفوا الجيش تاع الانجليز كبير وبارمي لو بلو غران فورس دو موند، ما نسمعوش مام با به، جامي سمعنا به، ما دخلوا في السياسه. واش دخل الجيش في السياسه؟ الاصل واش هو؟ هي مؤسسه من المؤسسات تاع الدوله، واش دير؟ تخدم المجتمع تاعها، تخدم الشعب تاعها، ما تلحق لا الشعب يهضر على الجيش لا الجيش يهضر على السياسه. معناتها هذه المعادله صحيحه. حنا طحنا في معادله تاع ازمه، الجزائريين خرجوا. كي خرجوا واش لقينا بلاد مخروبه. هذه البلاد المخروبه واش ما عندها حتى مؤسسه، قعدت غير المؤسسه العسكريه، وكانت المعادله تغيرت بالخف. الناس ناضت ضد الجناح الرئاسي بوتفليقه. كي تنحي بوتفليقه واش يصرى؟ شكون تلقى قدامك؟ لو فري سونتر دو بوفوار القياده العسكريه، ومن بعد دخلنا في نوع من التواصل مع القياده العسكريه. هذاك واش كان مطلوب. الجزائريين جاتهم فرصه حقيقيه بعد كاع التراكمات تاع الاخطاء واش صرا باش تجي مصالحه حقيقيه. بدينا نعيشوا نوع من المسار، بدينا نامنوا، لانه كان خوف. باش نقولوا ما كانش خوف، كاين خوف. الجزائريين ما كانش منها كانوا مطمئنين لحد الان. الجزائريين ما مش مطمئنين لطبيعه المرحله، مازال لهم يشكوا في المرحله، وبالتالي حبينا نخرجوا من المعادله تاع الشعوب العربيه اللي دائما مقهوره بالجيوش تاعها، استثناء تونس على خاطر هو بازا بن عليه على لا بوليس، ما بازاش على العسكر. وبعد صافي طحنا تحت اوكازيون حقانيه اللي هي قد نقدروا ندخلوا مرحله حقيقيه تاع الجيش والشعب خوا ونبداو الجزائر جديده. مي بصح هذه نعاودوا نحوا الممارسات القديمه. ماشي بلاد تاع العسكر، هذه ماشي بلاد تاع الجيش، هذه بلاد تاع الجزائريين تاع الشعب الجزائري اللي الخدمه تاع المؤسسات. Nous sommes en train de parler d'un rôle qui a été assumé à un moment donné par l'armée. C'est-à-dire que l'armée a assuré son rôle. Et nous avons vu que depuis l'élection d'un président de la République, les choses reviennent un peu à la norme. C'est-à-dire que le militaire, l'armée se retire et c'est le pouvoir politique qui prend le relais. معليش شوف ديماري منين نطلقوا؟ كي نروحوا عند الطبيب يديماري من المرض، ما يديماريش من واش لازم يكون. المرض تاعنا احنا الجزائريين وشنو هو؟ ما عندناش كونفيونس، ما كاينش ثقه في الناس اللي غلطوا مده طويله. معناتها لحقنا لواحد الكونستا، هذاك الكونستا واش تولي ثقه مشروطه. قال سي بون حندخلوا مرحله جديده هايل مليح منها. مي بصح الناس ما تطمئنش بشكل كلي. عادي الجزائريين نقاسموا من الانتخابات الرئاسيه، ما نقدروش نحكوا بالانتخابات الرئاسيه كانت عاديه، ما كانتش عاديه. درنا انتخابات رئاسيه شغل تاع التسليك تاع البلاد. معناتها مام جزء من الناس اللي راحوا فوطاو ما كانوش مقتنعين. بيريود دو كريز منيح بصح علاش بصح رانا نافونسيو. كيش رانا نافونسيو دوك باش نسترجعوا الثقه؟ واش معناتها لازم السلطه بكاع الثقل تاعها دير بزاف مبادرات باش كل مره
مرات تسترجع جزء من الثقه تاع الجزائر، لانه الجزائري ماشي راي واحد، الجزائريين كاين عده اراء وكل مره نجبدوا. بور لو مومون وصل في الجزائر منيح. لا رياكسيون تاع المؤسسه العسكريه كانت هائله مقارنه بالشعوب اللي تضربها الجيوش تاعها. يفو با نقارنوا بهذه، نقارنوا بالنورمال، لي نورمال تاع دوله حديثه. المواطن ما يخافش العسكر، المواطن ما يخافش جندار، ما يخافش بوليس. Vous êtes sociologue, vous êtes expert en sociologie. Je voudrais vous poser une question précise. L'institution militaire, déjà on en parle comme une institution, mais ces derniers mois nous avons vu un personnage, Ahmed Gaïd Salah, qui était le général de corps d'armée, qui était à la tête de cette institution, qui est venu, qui a parlé au peuple, qui leur a posé des questions et qui a tracé un peu le chemin pour une sortie de crise. Je voudrais juste vous poser une question. Le jour de son décès, Allah rahmou, il y a eu une réaction que personne n'attendait le jour de son enterrement. Les Algériens sont sortis très nombreux. Beaucoup ont observé avec stupeur ce nombre impressionnant qui a accompagné le feu général jusqu'à sa dernière demeure. Comment vous expliquez, comment vous qualifiez cet élan populaire pour cet homme particulièrement? سي تو افي نورمال، لانه واش دار كان مطلوب عند الجزائريين. يعني ريكونيسونس بيان سور لانه الجزائريين واش كانوا حابين؟ كانوا حابين النظام تاع بوتفليقه يحبس، كانوا حابين الفساد يحبس، كانوا حابين يشوفوا يحيى في الحبس، كانوا يعني حابين نقولوا، انا قلتها في الشارع وقلتها في الدروج تاع التياره، ماشي الجزائريين الحراك اللي دخل سعيد بوتفليقه وتوفيق ودخلهم من الحبس، دخلتهم المؤسسه العسكريه، وكي نقولوا المؤسسه العسكريه ماشي معناتها الجندي اللي دخلهم قرار تاع قياده عسكريه، وكي نقولوا قياده عسكريه ممكن راح نقراو في التاريخ مستقبلا انه قايد صالح ربي يرحمه كان عنده دور خاص، لانه النظام تاع الجزائر كان دائما يتصالح بيناته، كان دائما يلقاو حل. سي لا بريمير فوا لي نظام كلا ولادو جامي صارت في الجزائر، وهذه ما كانش راح تصرا لو كان ما كانتش فورس فيري فورس من داخل لارمي اللي تاخذ مسار كيما هذا. كيفاش الجزائريين يقدروا يدخلوا توفيق الحبس ولا دخلوا سعيد بوتفليقه ولا يعني كانت معادله. شوف احنا عشنا حراكين، عشنا حراك تاع الزنقه تاع الشارع وعشنا حراك تاع النظام. حراك تاع النظام التاريخ راح يكشفوه من بعد، بصح واش او يبان منه باللي شخصيه قايد صالح كان عندها دور كبير في بعث انه دفع الاحداث ما تقدرش تولي اللور. Et les Algériens l'ont remercié. وهذه كانت واضحه، مي وكاين جزء من الجزائريين راح يعترفوا من بعد ماشي دركا، لانه مازالوا مشكين، راح يعترفوا من بعد لازم، لانه مشكله الثقه تغرست عند الجزائريين، خايفين يامنوا باللي الجزائر تبدلت ودخلت مرحله واحده اخرى. التاريخ سيفصل في كل هذا. دكتور بكيس، زميلي محمد، الإعلام الذي اتهم كثيرا وحمل في بعض الأوقات أكثر من ما يتحمله، أكثر من مسؤولياته، هل وجد في مساندة الجيش وانحيازه للحراك المتنفس وأيضا الدعم ليرافق الحراك، خاصة وأن الإعلامي وجد نفسه بين مطرقة بين المطرقة والسندان، بين الضمير المهني وبين الضغوطات التي كان يتعرض لها على الأقل في بداية الحراك؟ أنا أفضل أن لا أتحدث الآن عن الإعلام الجزائري، لأنه فعلا الإعلام الجزائري تعرض إلى ضغوطات رهيبة ورهيبة جدا، وحمل من كل الأطراف مسؤوليات كبيرة عليه تماما. الإعلام الجزائري عاش في هذه الفترة حالة مرضية اللي هي نتاج تراكمات، نتاج نظرة السلطة القاصرة لما يجب أن يكون عليه الإعلام. تعود الشعب الجزائري أيضا أنه الشيء الوحيد، يعني لا سول بوي اللي يقدر يسلك بها هو الإعلام، فتعود أن يحمله ما لا يطيق، النقابات، الأحزاب إلى آخره. إذن تعرض الإعلام الجزائري إلى ضغوط كبيرة يعني وتهديدات ويعني وتضييق، ولازم نقولها أكيد ومساومات. الشيء الثاني، وبالتالي احنا يعني زملائنا والله يعني بكل صراحه كنا نحكيه قبل بدايه الحصه، يعني في كثير من الاحيان ظلموا، فولي يعني من جهه حابين صحفيين اعلاميين يكونوا توتو في كل،
من جهه واحده اخرى دي شي غيفارا بارتو اونتر لي توتو دي شي غيفارا. لكن محمد، منذ دعوة الفريق قايد صالح الله لتطبيق المادة 2 لاحظنا أنه الإعلام تنفس المادة 102، لاحظنا أنه الإعلام تنفس وأصبح هذا مشكل. هذا مشكل أنه يفترض أن الإعلام لا يتنفس اصطناعيا. هذا تنفس اصطناعي. يفترض أنه لأنه علاش أنا أعتقد بأنه اللي مليح للجزائر اليوم أننا نخرجوا من الكونستا هذايا بشيء للمستقبل. دور المؤسسة العسكرية لا يمكن أن نختلف بأنه كان محوريا في إبعاد العصابة التي كانت، وفي هذا دورها المؤسسة واسمه الجيش الوطني الشعبي. ومعروف أنه الجيش الجزائري جيش جمهوري، يعني سيت اون ارمي ريبوبليكان، عكس في مصر مثلا اللي كانت يعني كانت اون ارمي على سولد فئوية الى اخره. لكن الجيش الشعب الجزائري لاعتبارات تاريخيه ولاعتبارات سوسيولوجيه، الخدمه الوطنيه الى اخره، هو الجيش جيش جمهوري. وانا والله غير بكل صراحه كمواطن، ولا اعتقد بانه كثير من الجزائريين كانوا يظنوا باللي ممكن يخرج الجيش الجزائري ويفتح النار على الشعب. الان لازم الجيش الجزائري يضغط. احنا كنا دائما نضغطوا على الجيش باش يبتعد عن السياسه، الان الجيش عليه ان يضغط حتى يبعد عن السياسه. المهام اليوم صارت كبيره. الاستاذ ممكن يكلمنا في هذا الموضوع. مهام كبيره، ليبيا، الساحل الى اخره. الجيش الجزائري انهك في 62 وانهك في 65. اين الفرق محمد بين الجيش الجزائري بالامس واليوم؟ اين الفرق يعني؟ الجيش راهو يتطور، العقيده تاع الجيش راهي تتطور، الامكانيه تاع الجيش راهي تتطور. الجيش الان صار احترافي. اليوم عندنا ضباط شباب اللي يقراوا في كبريات المدارس الحربيه في العالم. اليوم دي كولونيل دي جينيرال افيك باك بلس 11. اليوم عندنا اعتقد انه 90% من التشكيلات يعني الجيش الجزائري يعني الناس عندها تعليم، يعني على الاقل بكالوريا فما فوق. يعني كل الضباط سامين يعني سنرينا فوار. الان الجيش يجب ان يضغط، يقول بسطه، ما تزيدوش تابليكيوني في اشياء كما هذه. سلكت في 62، سلكت 65، في 67 عند وفاه الرئيس بومدين ربي يرحمه 5 اكتوبر العشريه الحمراء. بسطه يعني الحماقات يديرها الفرطاس، يديرها وتحصل في مول القرون، يعني يديروها المدنيين وتحصل في الجيش. سلكنا هذه المره، الجيش قام، الاداء تاعو كان جميل جدا. الاداء تاع الشعب الجزائري ايضا. نشفاو 3 شعارات في 22 فبراير، الشعارات الاولى جيبوا البياري، جيبوا الصاعقه، ما كانش 5 بوتفليقه. سلميه عندما كانت تحاول قوات الامن تتدخل لتفريق المتظاهرين. ثم جيش الشعب خاوه. كان الشعب الجزائري كان تريز اون افونس على السلطه، تريز اون افونس. الان الجيش الجزائري جاته فرصه باش يقول للمدنيين باستا، ما تزيدوش تورطوني في حاجه خارج مهامي الدستوريه اللي هي حمايه الحدود الجزائريه. عندنا حدود، ما هوش اي جيش يقدر يحمي هذه الحدود. 6000 كيلومتر، 6000 كيلومتر تاع حدود كلها ملتهبه. 7000 كيلومتر بر و1632 بحر. ارقام رهيبه. تزيد تمبليكيني في السياسه. هذا حبيت ندير هذه الملاحظه. الملاحظه الثانيه، في 1990 السلطه هذاك الوقت او رئاسه الحكومه تحديدا طلبت من مجموعه من الخبراء اعداد دراسه على التحول الديمقراطي في المنطقه. وداروا الدراسه وخداو 3 نماذج اللي هي اليونان واسبانيا والبرتغال. كل هذه النماذج الثلاثه ساهم الجيش في الانتقال الديمقراطي فيها. ساهم الجيش. يعني انا اعتقد انه تصور اي انتقال ديمقراطي في الجزائر دون مساهمه الجيش، هنا كيفاش يساهم الجيش؟ مساهمه الجيش في انه يضغط على المدنيين باش ما يورطوش، لانه في كل مره وعنده الحق. يعني الشعب الان واش يدير؟ تلحق انتخابات رئاسيه يقول شكون اللي مر على الجيش. يتعين وزير يقول لك عاقل كجنرال عينه، تعين سفير يقول لك كجنرال عينه. يونسي كو في الذهنيات بيان سور. وهنا كل ما بادر الجيش الى دفع المدنيين الى انهم ما يورطوش، كلما عادت الثقه في هذه قطيعه يجب ان
تحدث مع الكثير من المسارات، منها مسار توريط الجيش في السياسه. طبعا هنا الجيش يحمي الدستور، الجيش يحمي المؤسسات، يعني يبقى الجيش في مهام دستوريه، مهام استراتيجيه، محتك بالسياسه. كاين جهاز المخابرات اللي تابع الجيش اللي ماهوش ممكن ما يساهمش في مكافحه الفساد، ماهوش ممكن في هذا النقطه بالذات محمد. اذا احنا ما نقولوش باللي ابعاد الجيش على السياسه انه ما تدخل روحك في حتى حاجه، نو، في اطار مهام الدستوريه لازم الجيش بصح كفى توريطا. محمد، بحديثك عن الفساد أعطيتنا الفرصة لنمر إلى ملف آخر. إذن نعم، أكيد لا يمكن أن نتحدث عن الحراك الشعبي دون أن لا نتحدث عن الفساد. إذن مع استمرار الحراك الشعبي المبارك ومع مرور الأيام بدأ الشعب يكتشف حجم الفساد والذي لحق بالبلاد، ولأول مرة في التاريخ يجر مسؤولون سامون إلى السجن، وكذلك وهو الأمر الذي لم يتعود عليه الجزائريين. أسماء ثقيلة وملفات أثقل من ببساطة الفساد وراء القضبان. هي صور لبعض من تم وضعهم في السجون في أعقاب محاكمات تاريخية لرؤوس الفساد، محاكمات ما كانت لتكتب فصولها لولا حراك شعبي طالب بإسقاط النظام السابق ومعاقبة الذين عاثوا في البلاد فسادا. الحراك طالب بتسليط العقاب على المفسدين، فكان له ما يريد، بل أكثر من ذلك، اصطفت المؤسسة العسكرية إلى جانبه وأكدت في عديد المرات أنه لا حصانة لفاسد في الجزائر ما بعد الحراك، وأن سيادة القانون يجب أن تطبق على الجميع. أسابيع قليلة بعد تاريخ 22 فبراير تحرك جهاز العدالة بعد أن تحرر من الضغوطات والإملاءات، وجاء وقت الحساب بعد أن تم الكشف عن مؤامرات صادمة، عن فساد سياسي رهيب ملفاته مفزعة، الجرم فيها اختلاس وتبديد أموال المال العام، أموال الشعب، لمنافع شخصية وامتيازات مادية، وكذا استغلال النفوذ والسلطان. من محكمة سيدي محمد إلى المحكمة العسكرية بالبليدة مرورا بالمحكمة العليا، تفاعل الجزائريون مع أطوار جلسات المحاكمة هذه التي لا طالما انتظروها وطالبوا بها. إرادة الشعب تحققت والإرادة السياسية توفرت، ولا يزال صوت مطرقة القاضي يدوي في قاعات المحاكم باستمرار المحاكمات، ومعها يعلو صليل سيف القضاء الذي أراده الحراك المبارك قاطعا وحادا على الفساد والمفسدين. اللي كانوا مفسدين راهم نشوف فيهم في السجون ومحاكمات. المسؤول أصبح يخشى صدى الشارع. لقى العصابة اللي كانت يعني تسلب الأموال الدم نتاع الجزائريين داتو، فضحهم، قبضهم، حبسهم عند حدهم. قعد مسؤول كبير في كان يقيم الدنيا ويقعدها ويصبح مدان، معناه هناك عدالة، هناك إنصاف، ولهذا كل مسؤول راه يتحرى ويقوم بواجبه كما ينبغي، باش ما يوقعش في نفس الخطأ اللي وقع فيه من سبقه. ديجا كي تشوف واحد حاكم 20 سنة داير بوكليي روما كوم دي ميليتار رومان، واحد ما يطيحهمش، شوفوه جابوه جدرمية الحبس، ديجا صافي دو بيان. خلصنا من مش عارف كيف نسميها، هؤلاء الذين كانوا يثون على صدورنا وعلى أنفاسنا ويكتمون كل شيء.
Alors on revient sur le plateau de cette émission spéciale. On retient cette déclaration qui est assez forte, il faut le dire. On était content de les voir défiler dans les tribunaux, notamment à la Cour suprême ou encore à la Cour de Sidi Mohamed. J'ai envie de vous faire réagir. Professeur Nordine Bekiz, vous êtes sociologue, vous allez un peu nous expliquer cet état d'esprit des Algériens. Nous avons vu des images incroyables, on n'a jamais vu des hauts responsables qui sont conduits dans des véhicules des forces de gendarmerie ou de police vers des cours de justice pour être auditionnés et même pour être condamnés. Certains Algériens n'y ont pas cru, il faut le dire la vérité. Ce jour-là, on pensait qu'ils n'étaient pas allés en prison, ils sont dans des endroits 5 étoiles. Alors, on a déjà entendu ça, n'est-ce pas? Alors, selon vous, quel est l'impact de ces procès de corruption sur l'esprit, sur l'imaginaire des Algériens? On sait que l'Algérien a un rapport particulier avec la justice de son pays. Et ces images-là, est-ce qu'il y a eu quelque chose qui a changé? Est-ce que ça a fait quelque chose? Est-ce que ça a porté quelque chose dans l'esprit de l'Algérien? شوف كي نولوا شويه اللور نلقاو بلي الاسطوره تاع الناس في الزنقه في القهوه في الاخر دائما سرقه داروا من بكري يعني يحكوا مع الاخر واش صرا لي زيفالمون اكدت الاسطوره تاع الناس صح بلي هادو سراقين وصح كانوا يسرقوا وكلاو البلاد والى اخره. واش صرا من بعد حنا الجزائري تقهر في 30 سنه على الاقل. الاخر كان مقهور كان محقور يعني الحقره هذه ما خاصه بينا احنا الجزائري، احنا اللي معروفين بالكلمه تاع الحقره واش معناتها اون باراليل هي لا ريشاس. لا ريشاس ولادهم يقراو في ليترونجي هما يديروا في السبيطارات تاع ليترونجي الى اخره. ومن بعد تجيك انت في هذه اللحظه وين جامي النظام هذا مد باليد على ولادو. بصح سي لا بريمير فوا النظام يضرب ولادو اون ماس. يعني شفنا يعني القطاع الخاص طاح، القطاع الخاص تاع اللي بناه النظام طاح. شفنا ناس اللي يعني كانوا يقولوا رب الجزائر على توفيق، وشكون ما كانش على باله باللي هذا توفيق صح يمشي البلاد. باش مع الاخر شفنا حوايج كنا ما نحلموش بهم صراحه يعني باش يكون واقعي. هذه الحاله تاع التغير عطات بعد الوتبه النفسيه كي نجوا نخمو بعد الوتبه النفسيه جبل الحراك. هذه احسن حاجه صرات. احسن حاجه هي محاربه الفساد، لانه الديمقراطيه في الاترونجي واش معناتها الديمقراطيه؟ الديمقراطيه تلحق النمط تاع التسيير ما تكونش فيه سرقه. هاي نشوفوا الديمقراط في الغرب واش معناتها؟ يخليك تفسد اخلاقيا تفسد على روحك، بصح ما تفسدش ماليا. لا باش تقعد السيد صافي بارتو في لو مون. جامي شفنا بريزيدون حاسبوه على الفساد الاخلاقي تاعو، يحاسبوه غير على الفساد المالي والفساد الاداري. وحنا هذا هو المرض تاعنا الكبير. حنا كي نقولوا رشوه واش معناتها؟ كي نقولوا بيروقراطيه واش معناتها؟ معناتها كاين توزيع تاع المصالح بلا قانون، وهذا اللي صرا في البلاد. ولاو يتشراو ويتحطوا الولاة الى اخره ويحسوا روحهم خلاص. ما شغل شفنا قدامنا سلطه كبيره ما تقدر دير قدامها والو، كان لازم فورس قويه عليها اللي تضربها. وكما كان الحال هذا واش صرا معناتها بالنسبه للجزائريين كاين خطوه كبيره صارت تكسر قدامهم جزء تاع النظام. لانه النظام تاع الجزائر ماشي مبني على الايديولوجي، ما عندوش مشروع ايديولوجيا، مبني على المصالح، توزيع تاع المصالح. وشفنا لا فلان يبيع لي بلاص، وشفنا الاحزاب كيفاش ولات تبيع عادي لي بلاص. صافي الحاجه القويه الصحانيه العمود الفقري تاع النظام اللي كان يسيرون به هذه كاينين ضربت اوتوماتيكمون. الجزائريين يفرحوا بحاجه كيما هذه ويتمتعوا بها، وصح تمتعنا بها على خاطر بدينا نمشوا للحاجه الصحانيه اللي قادره تعاود تصلح المعادله. بس تصلحها محاربه الفساد. وكان لازم لو كنا معطرين ومنظمين وكنا واجدين الوتبه هذه، لو كان وقفنا معها افون على خاطر هذه الحاجه الصحانيه هذه اللي تكسر اللوتي تاعو اللي قادر غدوه يحتوي بها حياتك. والحمد لله اللي مازالها وشغل عطاتنا فرصه. على الاقل زاد كسرت معها واش كسرت المجتمع المدني، كسرت مع المجتمع النقابي تاع المصالح، كسرت معها بزاف. تسمى وقع انهيار يعني. وقع نوع ما طاحش النظام، تكسر النظام ومن بعد واش بقى جيش تاع الانتهازيين شغل يتيم. جيش كبير عشرات الالاف تاع الانتهازيين كانوا عايشين بالمنظومه هذه ويستفادوا منها اميتام. انا داك واش كنا نقولوا في افريل وما كنا نقولوا يا ناس اونجاجيو قعدوا في الحراك بصح اونجاجيو بداخل السيستم ما تخلوش البلاصه هذه يعاودوا يعمروها هذوما. وكما كان الحال كي طول ما تدخلش يعاودوا يجوا ناس ويعاودوا جاوا ناس اللي كانوا في خدمه هذه العصابه وراهم يحاولوا انهم يستغلوا الظرف ويستغلوا الفراغ باش يعاودوا يعيشوا. لانه مهم جدا بالنسبه لنا تتفكك منظومه الفساد، لانه هي الصحانيه. لانه ما الجزائريين النظام وقت استحكم الجزائريين نهار ورطهم في الفساد،
نهار وسع دائره الفساد، نهار حوس يشري الضمير تاعهم فساد، ومن بعد عطى لهم سالير مينابل، ومن بعد يقول له عندك حل باش تعيش حياه كريمه، نعطيك انا فرصه انك تكون فاسد، ومن بعد تعاود دير وتكومبونسي الخلاص تاعك. ودخلوا جزء كبير من الجزائريين مكرهين باش مع الاخر تبنت امبراطوريه تاع الفساد، وكانه كل جزائري عنده ان بري. سي ديفنو اون نورم. ولات شوف ولات الحاجه الوحيده اللي يقدر تمشي بها البلاد هي الفساد. ولات هذه ولات مؤسساتيه، ولات هذيك هي شرعيه النظام، واش عنده يقابل؟ والدليل انه النظام بعد تسمح في السياسه، ولا يحط ولد عباس يهضر نيمبورت كوا، يتعامل مع سلال يهضر نيمبورت كوا، لانه ما راهنش على السياسه، على بالو بلي السياسيين ما يقدرش يقنع الجزائريين، بقات له يشري الجزائريين، وهذا اللي دارها. وبالتالي الضربه اللي جات دركا كسرت شرعيه دوك باش نحكموا البلاد، الشرعيه تاع السرقه حبست، وشرعيه امنيه ما كاش، بوسك ما كاش مواجهات الحمد لله، واش بقى لنا؟ نولوا السياسه. صافي هذه الحرب هذه الاقتصاديه راح تعاود تردنا بلا ما نحبوا الشرعيه السياسيه، لانه ما عندكش حل، يا تسير بالفساد يا تسير بالسلاح، خير الشرعيه الطوريه خلاص وماتوا الله يرحمهم، صافي بقى لك سلاح وبقى لك الفساد. دوك راه النظام كي مشى مع الجزائر حب يسترجع الثقه، قال يا ودي نحاربوا الفساد، وشفنا ملفات وشفنا اشياء. دوك واش معناتها انه حنا ندعموا الحاجه هذه، لانه مصلحتنا حنا حابين تنظف الجزائر. باش تنظف الجزائر واش الحاجه اللي ضرتنا انه حنا فسدونا، باش فسدونا شراو الضمائر تاعنا، ضغطوا علينا ولينا نبيعوا ونشروا مع النظام هذا الفاسد. هذه النقطه دكتور، لديكم كتاب كيف تصبح مواطنا سيئا في الجزائر، لماذا لم يكتب الدكتور بكيس كيف تصبح مواطنا صالحا في الجزائر؟ هو كتاب مشترك مع زوجتي الدكتوره زقيناوات، لانه حنا كي جينا نربوا ولادنا كي حبينا نكونوا منح لقينا صعوبه باش نكونوا منح، ومن بعد لقينا كل مره لا طونطاسيون، الا حبينا نديروا ترقيه لازم نكونوا فاسدين، لازم نقعدوا دائما نتنازلوا على المبادئ تاعنا، كيما حنا حسينا بها وممكن كنا في ظروف احسن، الجزائريين بزاف حاسين بها، درنا كتاب نقولوا بلي الجزائري داخل نظام كيما هذا يولي فاسد، ما عنده وين يروح، يعني مع الاخر تخرج فاسد، تخرج امام فاسد، تخرج مهندس طبيب فاسد، تولي تاجر ومن بعد تقعد تنازل على الاخلاق تاعه، على بالي بلي كاين ناس يشدوا، بصح قلال اللي يشد هو اللي يقدر يشد قدام منظومه، وبالتالي كان لازم انه يندار كتاب، وقبل الحراك هذاك الكتاب يقول الجزائريين انتم ماشي فاسدين خاص زدتوا فاسدين، انتم فاسدين خاطر عندكم منظومه تاع فساد، لا طونطاسيون موجوده كل يوم قدامنا، عند ولادنا، الولد الصغير اللي يروح للمسيد يقرا ويعلموه في الدار ما يكوبيش، ومن بعد يضطر انه يكوبي ويشوف صحابه يكوبيو، ومن بعد يكوبي. كانوا يجوا الدراري لافوار كي كنا نبيعوا في الكتاب صغار هذا يقول لك يبداو يضحكوا، علاش درتوا كتاب كيما هذا؟ علاش سميتوه فاسد؟ انا نسالهم نقول له نسقسيك بصح جاوبني بصراحه، يقول لي يقول له غشيت انت في ليكزام، يقول لي بيان سور، يقول له انت داخل الكتاب. هذه هي المعادله الجزائريه للاسف الجديد. اذا بارك الله فيك. اذا العربي الشريف قبل محكمه سيدي محمد والمحكمه العليا، الجيش بادر بمحاكمه عسكريه لقيادات كانت توصف بانها الغول المارد. دعني اقول لك شكرا. اولا هذه العمليه بدات 2017، تحقيقات بدات نهايه 2016 عندما اكتشفنا ان بعد بناء الجيش، بعد محاربه الارهاب، بعد احتواء الارهاب، لان 2015 سلم ملف محاربه الارهاب الى من دائره الاعلام الامن الى رئاسه اركان الجيش الوطني الشعبي. كانت ملف ثقيل جدا، خاصة بعد عملية تيغن تورين، بعد تمركز الجماعات الإرهابية وتغولها في الحدود خارج الحدود، وأصبح التهديد يعني تقريبا وجودي للجزائر. لذلك كان التوجه بعد بناء جيش محترف هو إلى محاربة الإرهاب. بعد السيطرة على الإرهاب ظهر أن الكثير من الضباط من كانوا متورطوا في عمليات فساد، في قضايا فساد كبيره جدا بمئات المليارات، كانت ربما مؤسسه الجيش الوطني الشعبي انذاك هي من بادرت الى فتح الملف هذا. واتذكر جيدا عندما فتح الملف وقدموا امام العداله كيف تدخل شقيق الرئيس اليوم اللي راه في السجن في البيضاء، واعطى امر انه انا باسم الرئيس انه امر باطلاق سراحهم وتعود ترد لهم الباسبورات، لان احسوا ان هذا الرجل عندما بادر الى هذا يعني عنده حاجه من اثنين، يريد أن يرسل رسالة إلى الداخل أننا الجيش الوطني الشعبي بادر بمحاربة الفساد وبقي الفساد في الخارج. لذلك أرادوا تمييع القضية وإخراج الضباط الفاسدين من السجون، ولكن الحمد لله جاء الحراك هذا وعاد يعني الأمور إلى نصابها. دائما قلت لك المؤسسة الجيش الوطني الشعبي عندما كانت على رأسها رجال مخضرمين على رأس الفريق أحمد قايد صالح والضباط، ما تنسوش لنا الضباط العمداء تقريبا في 80% هم أبناء شهداء،
و14% أو 26% أبناء شهداء الأب والأم. يا دي جينيرو كي وليد شهيد بالأب والأم بالثورة التحريرية، وعندك ضباط أبناء مجاهدين. يعني كل هذا عندما يجي قائد ويربط هذا الجيش بأسلافه ويقولوا باللي الشهداء كي خرجوا ضحوا على الجزائر، مش باه الجزائر تروح للفساد، مش الجزائر باه تتنكر أبنائها، مش الجزائر باه تكون في يد المستعمر نتاعها. لان في الحقيقه واش عشنا احنا 1962 هي ان كنا نخدم على المستعمر، وكانت العصابه تقتات على حساب الشعب الجزائري. 22 ما كان دور الجيش الشعب، هو ان وقف مع الشعب، ان الشعب طالب ان هو يكون سيد، قراره السيادي، وهو السيد على الاموال تاعو وعلى الخيرات نتاعو. هذا ما ازعج الداخل والخارج. هذا هو الواقع اللي عشنا فيه. لذلك هذه المؤسسة وعلى رأس المرحوم رحمة الله عليه فريق أحمد قايد صالح طيب الله ثراه، وهذا الرجل كان يحمل في نفسه رسالة الشهداء، وأراد إيصال وأوصل الرسالة إلى جيل الاستقلال. ويعني رب يكتب له أنه في 2019 ستكون قطيعة مع ممارسة الماضي، والقطيعة لا تبدأ إلا كما أمريكان شوك ولا الشوك وشني عندما تقوم تقديم جنرالات قاد نواحي وقاد قوات أمام مساءلة القضاء، ثم تجي تقدم فريق اللي كان يرعب الجزائر، فريق مدين محمد، طرطاق بشير الذي له كذا صولة وجولة، كذلك شقيق الرئيس، هذا في الملف السياسي. ثم الملف الثقيل هو تشوف يعني وزراء ولات وزراء اوائل، يعني مسؤولين رجال مال يعني كانوا متغولين في الجزائر ومتنمرين، واذا بالكل امام مساءلة القضاء. وهذه ربما النقله النوعيه في اللي عشناها، وهذا هو التغيير. وربما ما زاد يعني دعيني اقول لك، اول امس كنت نقرا ان فتح ملف سونطراك 2 وطريق السيار، وهذا كذلك زيد يبعث الثقه. كما تكلم استاذي دكتور بكيس قبيله، ان دائما نسترجع من هذا الشعب الذي مازال ثقه ما تبنتش عنده. ربما لما يزيد يقرا شاف ان ما توقفتش محاربه الفساد، ما زالت ماضيه قدما حتى اجتثاث الفساد بفتح ملف سونطراك وطريق السيار شرق غرب. هذا يزيد يعطي ثقه ويعزز الثقه. المرحوم رحمة الله عليه أسس لشيء جديد، وهو ربما الجزائر الجمهورية الجديدة انطلقت بمحاربة الفساد، وكانت عملية. وأنا أقول لك يعني، وأقول لها والله لو لم يكن هذا الرجل بقوته وبالكاريزما نتاعو، لأنه كانت عنده قوة شخصية متفردة، مش أي عسكري، مش أي ضابط سامي، مش أي جنرال قادر يقوم ما قام به يعني وتحمل، وربما ما تحمله من ضغوطات داخلية وخارجية. ولكن هذا الرجل صمد وثابر وأوصل الرسالة وحارب الفساد، وذهبنا إلى انتخابات. ودعيني هنا بالمناسبة في حاجة لازم نقولها الشعب الجزائري. بعد انتخاب الرئيس وبعد اليمين الدستورية، توفي رحمة الله عليه يوم الاثنين. يوم السبت يلفت التليفون يعيط القائد الناحية العسكرية الرابعة ويقولوا جهز التمرين، الحمد لله اليوم بلاد رئيس الجمهورية نصب نرجعوا لمهامنا تأمين الحدود. كلم رئيس الاركان قائد الناحيه العسكريه الرابعه باش يدير التمرين، واذا المولى عز وجل اختاره لجواره، وكان يعني تنفيذ التمرين من نصيب السيد لواء شنقريح الذي اشرف على التمرين. نعطي رسالة قوية أن الجيش الوطني الشعبي سلم السياسة إلى مؤسسة الرئاسة الجمهورية، وهنا رئيس منتخب شعبيا، وهو اليوم الجيش ذهب يعني 3 أيام أو 4 أيام بعد تنصيب الرئيس نرجع إلى مهامنا اللي هي كانت كبيرة، هي تأمين الحدود، وخاصة ما كان يحاك في الجوار نتاعنا المتهب. الجيش يرجع إلى مهامه وتأمين الحدود. هذه الرسالة ربما الفقيد رحمة الله عليه اللي تركها وأرسل الجزائريين، وأنا اليوم أرى أنني يجب أن أبلغ هذه الرسالة، وهذه مهمة جدا. C'est un message qui est passé, vous vous êtes adressé aux Algériens, vous avez rapporté ce dernier message qui a trait au défunt Ahmed Gaïd Salah. Je voudrais juste revenir sur une question importante toujours par rapport à la lutte contre la corruption. Docteur Laïb Allawa, l'institution militaire هم بداوا في المحاكمات. شفنا يعني في البداية هم اللي يعني داروا يعني انطلقوا بهذه المحاكمات، شفناهم في التلفزيون. نعرفوا احنا ان الجزائر الالجيري عندها اون باتري دو لوا، عندنا القوانين، عندنا ترك مختص في هذا المجال. المشكل انه هذه القوانين لم تطبق في الماضي. اليوم انا نشوفوا بالقوانين تطبق بكل صرامه. هل هذا التغيير هذايا عنده يعني اثر على الجزائريين؟ لانه كان كاين بالك ما كانش ثقه كبيره في العداله، اليوم بالك ثقه بدات تولي. دكتور، اولا نتمنى سي نور الدين يدير لنا كتاب
على كيفية تحول الفساد إلى ثقافة. تحول الفساد في الجزائر إلى ثقافة. ما معنى ذلك؟ يقول اللي يسرق يقول له يخدم على روحه أو يخدم على روحه. شو كيفاه؟ تغيير القيم. نجي للناحية القانونية. أولا احنا عندنا اتفاقية الأمم المتحدة لمكافحة الفساد 2003. الجزائر صادقت عليها. الجزائر دارت قانون الوقاية من الفساد ومكافحته 0601. لهذا الترسانة القانونية موجودة، ولكن العدالة غير مستقلة. وبالتالي القايد صالح الله يرحمه أول حاجة قال للقضاة أنتم مستقلين، لأن أنا نشفى في الجمعة الأولى خرج قاضي في بجاية ندير لافتة هكا قال أتمنى أن يأتي اليوم اللي يجي القاضي قدامي ونسمعه، باش نقولها بالدارجة. أتمنى يجي نهار وأني نسمع قاضي نسمع وزير يجي قدامي ونسمعه كما المواطنين الآخرين. وها تحققت. قايد صالح الله يرحمه عطى لهم قال لهم عندكم استقلالية، بداوا يخدموا، لأن الحراك نفسه حرر القضاء. حرر القضاء نفسه، لأن القضاء بكري كان عدالة التليفون، عدالة الليل، الأوامر، كان حتى وزير العدل يعمل قانون يبعثوا النواب العامين يقول لهم في 2015 يقول لهم ما تطبقوش إلا القانون يقول لكم عليه أنا، ما تطبقوش إلا القانون يقول لكم، أو لغاه الوزير الحالي. إذا يعني تشوف يعني وين فكانت العدالة. يعني القاضي نفسه كان القاضي اللي عنده ضمير يمرض يبات يبكي، وكانت هناك كان يبكي يعني يبات يبكي. يعني يقول لك نعم. علاش انا ربي خيرت هذه المهنه، الناس بزاف خرجوا منها، الناس هربوا منها. انا شخصيا ما حبيتش نروح لها في 75 كان عندي نقدر نكون قاضي، ما حبيتش نروح على جهه الوضع هذا والله. 75 انا خلصت الليسانس في 76 في الحقوق من جامعه قسنطينه، وما حبيتش نروح على جهه الاملاءات، لأن العدالة يعني مسؤولية كبيرة أمام الله وأمام المجتمع. وبالتالي لكن احنا الشيء اللي درناه، الشيء اللي درته الجزائر يعتبر معجزة، اسمها محاربة الفساد من الفوق ماشي من التحت. لأن يقدر المواطن العادي يقول لك يا تحقر محقورتي يا جارتي، تحقر المواطن المسكين اللي يسرق بورطابل واللي ينهبوا البلاد وكل البلاد على ماذا ما رحتوش ليهم. ماذا الإجابة لهذا السؤال كان تفكير من طرف القيادة ولا رأسها المرحوم قايد صالح أننا نبدأ بالرؤوس الكبار اللي كانوا يدعوا بهم مربوب الجزائر وهما اللي كلوا البلاد صح. لأن نشفع عليه أنا قال في خطاب والله يكون تشوفوا الملفات اللي شفتها أنا غير يشي بروسكم هكا، كنت تشوفوا الشيء اللي شفته أنا أرقام مذهلة في الملفات اللي شفتها ما تصدقوش. يعني الشيء اللي راه تاع الفساد هذا والله ما تصدقوه، ما يصدقوا حتى واحد. وبالتالي الوصية تاعو واش قال انه ارقام خياليه وحتى الجزائريين تهكموا على تلك الارقام. ولكن شوفي الوصيه تاع واش هي اللي ان شاء الله والرئيس الحالي قالها كذلك التزم بها، مواصله محاربه الفساد. لان الاخ قايد صالح الله يرحمه قال هذا الفساد ماهيش كومبان، ماهيش حمله وعاقبه، او لازم تتواصل وتهبط، ولازم نهبطوا احنا حتى الموظف البسيط نعم. ماشي من الفوق برك. دكتور العيد في هذه النقطه بالذات رئيس الجمهوريه في لقائه مع الولاة قال بانه تحدث يعني بصفه مباشره عن الرشوه، يعني محاربه الفساد لم تبقى فوقيه فقط وانما يجب ان تنزل لتحت للادارات لكل هذه الهيئات التي عشعش فيها الفساد. يعني قانونيا ماذا ينقص لكي نتمكن ايضا من محاسبه هؤلاء؟ والله نقول لك استذكرته يعني حاليا ان رئيس الجمهوريه في هذا اللقاء قال باللي سيصدر قانون لتجريم التهرب الضريبي. نعم. لان احنا نعرفوا باللي قانون العقوبات هو قانون عام، وحنا نعرفوا القاعده القانون الخاص يقيد العام، وبالتالي ما يكفيش قانون العقوبات لمحاربه التهرب الضريبي والتهرب الجبائي، وبالتالي قال نديروا قانون خاص به كما قانون مكافحه الفساد، يعني ويصبح جريمه. انا نتمنى الان حتى في قانون العقوبات اللي تعدل في اعتقد 2008 لتسهيل سرقه المال العام على العصابه، ان بكري كانت اختلاسات كانت جنايه تحولت الى جنحه، فهنا لازم ترجع الى جنايه من جديد. لان واش هما الشيء اللي يخف المصيبه
انها جنحه مشدده تقدر توصل حتى ل 20 سنه، ولكن عاده الجنحه ما توصلش 10 سنوات. ما توصلش. ولكن هما اللي داروها، اللي داروا قانون رجعوها النهب المال العام والفساد في المؤسسات العموميه وغيرها، قلبوها جنحه، جنحوها. وبالتالي الان احنا نتمنى ان شاء الله ترجع جينيه كما كانت الوضع من قبل. هو كان يعني وعد من رئيس الجمهوريه تكلم على هذا الموضوع. نعم. قال انها توليكم اعاده النظر فيها والمهم خلاص هو صدور قانون لتجريم التهرب الضريبي، لان الان الناس ما تسلكش الضرائب. اللي راه يسلك في الضريبه شكون؟ الموظف العام نتاع الدوله، القطاع العام، الموظف اللي راه يسلك. احنا قاعدين نسلكوا، اما القطاع الخاص ما يسلكش. وصلت الفكره دكتور. بارك الله فيك دكتور. محمد، العداله لما حررها الحراك طبعا غيرت من تعاملها مع وسائل الإعلام، أصبحت تصدر بيانات واضحة، خاصة أننا في البدايات عانينا في الميدان، كنا نجلس ساعات وساعات طويلة أمام أبواب المحاكم من أجل أن نحصل على معلومة، على أي تفسير، ولم يكن هناك. لكن فيما بعد تنظمت الأمور وأصبحت هناك بيانات واضحة. كيف أثر ذلك على الإعلام؟ أثر بشكل رهيب، يعني هي ثورة في الحقيقة، لأنه كاين بزاف ناس ظلموا، وإحنا كنا في كثير من الأحيان لا نعرف الصح من الخطأ، لا نعرف الجاني من هام وعاجل. هلكتنا يعني هذه سياسة الهام والعاجل هذه. نعم. هلكتنا. الآن لما يجي بيان في كثير من الأحيان احنا كانت تريدنا ردود. نعم. يعني نتكلموا باللي فلان مثلا وضع الحبس هو لم يوضع، مثلا اعتمادا على الإشاعة، اعتمادا على التي قد تتحول بشكل أو بآخر إلى يعني خبر رسمي. الآن احنا يعني في جريدة الخبر مثلا ننتظر البيانات الرسمية. نعم. لما يقول البيان تاع كذا بلي فلان غدوة يجوز عند قاضي التحقيق، غدوة يجوز عند قاضي التحقيق، وكفى المؤمنين شر القتال، ما نظلموا واحد ما كذا. حتى يعني إذا كان ارتكب الخطأ يرتكب الخطأ من طرف وزارة العدل، مش احنا خطينا. هذا الشيء الأول، وهذا مهم جدا، هذا مهم جدا. وهذه ثقافة موجودة في كل دول العالم. لا يمكن ما تقدرش تليفري شعب بكماله للإشاعة. هذا يعني الإعلام هو جزء من الأمن القومي. هذا يجب أن نكون متفقين عليه. الشيء الثاني فيما يتعلق بمكافحة الفساد، أنا عندي حادثة يجب أن نرويها. تفضل. كانت على بالنا بها ولكن ما كناش قادرين نقولوها. كان رجل أعمال راهو الآن الحمد لله في السجن، كان يقول à partir de 22h c'est moi le président de l'Algérie. Parce que celui qui décidait était à côté de lui, malheureusement. لحقنا بالفساد اننا ولينا نقولوا باللي فلان هارب بالكاشي تاع رئاسه الجمهوريه. هذا ما حدثش في التاريخ. عندك واحد هارب الخاتم تاع الرسمي تاع رئيس الجمهوريه وهارب يمشي به. نحكي حادثه واحده اخرى بالشعب الجزائري يعرف، كنا على بالنا بها، خبر رسمي، عين مسؤول سياسي معين، فناس راحوا عند الذي عينه قالوا له مي كمان maintenant bon on a touché le fond ça fait très longtemps mais maintenant on creuse. بزاف هذا الانسان الموسخ. واش قال لهم؟ trouvez moi plus sale que lui. كانت تسير الجمهوريه الجزائريه الديمقراطيه الشعبيه بهذا المنطق. الان ما هو الحل؟ باسكو il faut toujours se projeter dans l'avenir. الحل هو الديمقراطيه. الحمد لله ان الحراك جنبنا كل هذا. الحمد لله. تصوري لو لا الحراك كم عدد المرايير التي نوهبت من افريل 2019 الى يومنا هذا، كم من المرايير الاخرى التي نوهبت، كم من قطع الاراضي يعني كان يزيدوا يبقى يكملوا على واش كاين في قطع في احتياطي الصرف. والسلام عليكم. السلام عليكم. الان الجزائر البنك العالمي ولا فهمي اكزاكتومون. حتى الاراضي الفلاحيه قسموها اعتدوا عليها وقسموها بيناتهم. انا في الجريده في الشمال وفي الجنوب كاين واحد مسؤول امني قريتها انايا في تقرير ما تحصل على 565 قطعه ارض. كاين فجور اكثر من هكذا. il avait plus de terrain que l'État. شخص عنده قطع اراضي اكثر من اللي عندها الدوله. كاين فجور اكثر من هذا. الحل الان هو الديمقراطيه. الديمقراطيه ليست هدف، الديمقراطيه هي مسار، آلية
الذهاب داخل هذا المسار أو التحرك داخل المسار هي الانتخابات للوصول إلى ماذا؟ للوصول إلى الرفاهية. الرفاهية هي الهدف، ماهيش الديمقراطية. الوصول إلى هذه الرفاهية هو تقليص فضاء الفساد قدر الإمكان. علاش كاين نواب في البرلمان؟ باش يراقبوا الحكومة. علاش كاين اعلام المفروض باش يراقب الحكومه. علاش نراقبوا الحكومه؟ باش ما تكونش السرقه. اذا الهدف من الديمقراطيه هو الوصول الى حاله. Chacun doit assumer son rôle dans chaque position, c'est-à-dire que le député doit assumer son rôle, le journaliste doit assumer son rôle et ainsi de suite. Chacun à son niveau. Oui, bien sûr. Celui qui a la responsabilité de pouvoir contrôler et de pouvoir dénoncer quand il y a des dérives. De pouvoir dénoncer. Merci beaucoup. Merci beaucoup. لانه علاش نفتح قوس برك كاين بزاف ناس الى وقت قريب كي تقول له الديمقراطيه يقول لك سي با اون بريوريتي. La priorité, c'est l'économie, c'est l'investissement, c'est ça. Mais pour arriver à l'investissement, il faut avoir de l'argent. Pour avoir de l'argent, il faut qu'il y ait une démocratie. لازم تكون رقابة ويكون لابد من تعبيد الطريق نحو الاقتصاد. Merci Dalal, si vous me permettez, parce que nous avons le temps passe vite avec vous, parce que tout ce que vous dites est intéressant. Donc on essaie d'aller un peu vite et de passer vers un autre volet qui parle justement du Hirak populaire toujours et qui ne s'est pas arrêté, il faut le rappeler. Il ne s'est pas arrêté en Algérie. Il a aussi conquis des Algériens établis dans plusieurs pays du monde, ces Algériens de cœur et d'esprit qui se sont à leur tour pleinement investis dans ce mouvement populaire qui est à leur tour qui leur a permis de répondre présent lors des derniers processus électoraux. Nous avons avec nous sur ce plateau Afef Belouchet, vous êtes dans le public, vous êtes journaliste à la télévision, correspondante de la télévision publique à Paris. Alors Afef, bonsoir, merci d'être avec nous d'abord sur ce plateau. Et j'aimerais vous poser d'abord la question, comment vous avez vécu le Hirak à partir de Paris? Vous êtes à Paris bien sûr, comment vous avez vécu avec notre communauté qui est là-bas, comment elle s'est mobilisée au fil des semaines? Bien, un peu comme je pense la plupart des journalistes, mais il est vrai que parce que depuis un certain nombre d'années, j'ai le privilège d'observer et de vivre avec les membres de la communauté algérienne en France, il m'a déjà été donné de constater à quel point les moments importants dans la vie de l'Algérie sont partagés, sont vécus pleinement. Donc dire que c'était étonnant qu'il y ait une forme de caisse de résonance à Paris et dans d'autres villes du Hirak est étonnant, absolument pas. Après, il y a la ferveur, il y a le sentiment d'adhésion, il y a cette espèce de comme un nuage comme ça qui les portait et qui voulait faire d'eux, les gens voulaient être comme une forme une des boucles de la chaîne, c'est-à-dire que ce n'est pas hasard non plus qu'il y avait les vendredis, il y avait les mardis, et la communauté algérienne avait choisi les dimanches. Oui. C'était une forme de continuité de ce qui se passait les vendredis, avec une reprise des mêmes slogans, une vraie caisse de résonance et avec un esprit quasi similaire en termes d'humour, en termes des slogans. Slogans, évidemment, ça va de soi, de revendications, ça va de soi. Enfin, la communauté algérienne en France, comme ailleurs d'ailleurs, est une partie prenante de la nation algérienne. Je voudrais juste vous faire réagir rapidement sur une question. Nous savons que les Algériens ici en Algérie se sont manifestés dans le Hirak pour des revendications politiques, mais aussi pour des revendications qui ont trait à leur vie sociale, à plusieurs aspects. La communauté qui était à l'étranger a également des revendications. Elles se sont un peu marginalisées, elle est un peu mise à l'écart, notamment sur la question du rapatriement des défunts, je veux dire des personnes qui disparues. Le président de la République avait déjà tranché sur cette affaire, les rapatriements seront pris en charge. Quelles sont les autres revendications, vous qui les côtoyez? Écoutez, il y a deux volets distincts. C'est-à-dire que nous avons une préoccupation récurrente qui est formulée d'une façon ou d'une autre, particulièrement de la part des anciens, comme on dit, inquiets de ne pas terminer les derniers jours de leur vie loin de l'Algérie, qui aimeraient la visiter le plus souvent possible, évidemment. Donc tout ce qui est lié au problème de prix de billets d'avion, de rapatriement, etc. Évidemment, ce sont des préoccupations qui ont été toujours exprimées lors des débats, en tout cas auxquels j'ai assisté.
La nouveauté, on va dire, avec le Harak, c'est que la revendication va au-delà. C'est une revendication d'appartenance qui à une société qu'on revendique. C'est un sentiment d'appartenance qu'on revendique d'une façon très claire, très nette. Et cette appartenance, elle est aussi bien dans les droits que dans les devoirs. Et c'est formulé ainsi. Ce sont des gens qui veulent participer, qui veulent construire, qui veulent donner un avis, qui veulent peser, qui veulent faire profiter de leur expérience le pays, mais également qui veulent construire l'édifice de l'Algérie du futur. L'Algérie nouvelle. Exactement. Et on le sent parce que c'est à la fois quelque chose de très important, on le sent dans le débat entre eux, quand ils discutent, même alors qu'idéologiquement, comme le signalait le professeur tout à l'heure, enfin, les idéologies sont multiples. Hein, je veux dire, il n'y a pas d'homogénéité, évidemment. Mais il y a un facteur commun. Oui. Et qui est très, très net par rapport au débat des années précédentes, c'est cette volonté de participer à la création d'une Algérie nouvelle, démocrate. فعلا عفاف والجالية أكيد ستكون لها مكانتها. Si vous permettez, Delal, on vous laisse terminer votre idée, juste allez-y. Non, juste pour terminer, c'est que et la revendication étant la même, c'est-à-dire que c'est une revendication de démocratie et d'ouverture, et notamment de l'ouverture du service public qui est le nôtre, qui devrait et qui certainement serait plus tard plus ouvert, plus à l'écoute. Un miroir. Un miroir, oui, plus à l'écoute des composantes de notre société. Et on vous remercie. On vous remercie pour ce témoignage. À vous, Delal, pour le nouveau volet. أكيد الجالية ستكون لها مكانتها من خلال هذا الحراك الشعبي المبارك الذي أفضى إلى رئيس جديد، إلى انتخابات شرعية ورئيس جديد وعد بالتغيير. انطلقت مشاورات مع شخصيات وأحزاب وجمعيات، وأكد السيد الرئيس على خدمة المواطن واحترام العدالة. وقبل ذلك وهو الأهم مباركة الحراك الشعبي الذي وصفه بالهبة الشعبية التي أنقذت الجزائر. الحراك والمستقبل في هذا التقرير لهشام أكلي. الحراك حرر الألسن، يعني أصبح كل مواطن يتكلم واش بغى. أهم أمر مكتسب في هذا الحراك هو تحرر اللسان الجزائري وتحرر كل من كان يحس بنوع من الظلم. ناس حيات، كاين ناس ما كانتش باغيه تهدر، كانت تشوف شي صوالح وما تهدرش. الحراك هذا صاي شغل طرطق كلش، اللي عنده راي، اللي عنده كاش هضره، اللي باغي يقول حاجه قالها. كاين تغيير ايجابي.
كاين اللي يخافوا ولا ما يخافوش، كاين اللي فهمني، كاين اللي ما يطيقوش يهضروا ولا يهضروا، كاين اللي مثلا حقره ولا كاين يتحقر، كاين يخلص رشوه ولا ما يخلصش ولا فهمني، داروا حد. On revient sur le plateau avec nos invités. La question est pour vous, docteur Alaoua El Aïb. Alors, il y a des nouvelles percées. On espère dans cette Algérie nouvelle qu'il y ait de nouvelles percées. Les Algériens sont dans l'espérance. Quelles sont vos visions sur ce point précisément? أولا أن الحراك دخل الديكسيونير، هذا شيء كما دخلت الانتفاضة من قبل. ثانيا أن حسب رأيي أن الحراك حقق أكبر مكتسبات، يعني حققها من محاربة الفساد، وضع الرؤساء في القمة في الحبس راهم موجودين، وما زال العملية متواصلة اليوم وغدوة ومتواصلة دائما. ثالثا أن الانتخابات الرئاسية في حد ذاتها مؤشر لاسترجاع الثقة، لقاء الحكومة بالولاة وعرض فيلم عن البؤس وعن الجزائر العميقه. الناس بكات، انا باك تصور الناس بكات، يعني هذا عمره ما صار، هذه سابقه انك تجيب 1500 من اطارات الامه، الولاة على المسؤول الوطني، وكلهم تجيبهم مدخلهم تما في قصر الامم وتعرض عليهم فيلم. هذا كانوا يخبيهم بكري، كانوا يخبيهم. كان لما يجي رئيس يزور ولايه من الولايات والناس الكبار كاع يعرفوا هذه، يجيبوا لي كونتر بلاك يبلعوا به القرابه. هو التوجه ربما نحو طرق جديده في التسيير في هذه الجزائر الجديده. نعم، وبالتالي الان انا نقول لك جعل 22 فبراير كيوم وطني يعتبر مؤشر من مؤشرات استرجاع الثقه كذلك. وبالتالي نقول لك اليوم اي واحد يتعين مسؤول يخاف على روحه، ما بقاتش الوضعيه كما بكري، دعوه سايبه كما بكري ما بقاتش. درك اللي يعود يتعين يشاور روحه، اسكو نقدر نكون والي ولا ما نقدرش، اسكو نقدر نكون وزير ولا ما نكونش، وان شاء الله الفساد ما يكونش ان شاء الله. سيد العربي شريف، ما هي القيم التي نستنبطها من الحراك باختصار؟ دعني اقول لك الجزائر قبل 22 الجزائر بعد 22. الجزائر خطت خطوة كبيرة جدا في التغيير في الذهنية، التغيير في الرؤية، التغيير في رؤية المستقبل للجزائر. اليوم الجزائر لا يقبل إلا بأحسن الأمور، لا يقبل أن يرجع إلى الخلف. وهذا ربما أكبر المكاسب نتاع الحراك، أن الشعب الجزائري في وعيه الجماعي اتفق على أن يذهب إلى بناء جمهورية جديدة، إلى بناء جزائر جديدة لكل أبنائه، وهذا هو ربما أكبر مكتسب. ولكن التغيير لا يكون بين عشية وضحاها، تغيير يأخذ وقته، وهذا طبيعي في سنة الله في خلقه. ولكن بدأنا في التغيير، وهذا لا رجعة فيه. الاتجاه الصحيح. دكتور بكيس، باختصار شديد في دقيقة، أعطيني رأيك في الذهنيات، يعني في les mentalités des Algériens. Est-ce que les Algériens sont appelés à changer de mentalité? Vous avez écrit un livre sur l'Algérien qui peut être mauvais. Est-ce que vous allez écrire un livre sur l'Algérien qui devra être bon dorénavant? والله صعيب مازال، لانه صعيبه الامور بزاف. احنا ماناش رايحين نتبدلوا، كانت عندنا وتبه نفسيه داكور سيرت. دوك كي نكومباريو بواش باللي قبل معناتها باللي نحسوا روحنا بيان، مي مستقبلا انا شخصيا انا مانيش حاب نفرح، عرفت على بالي بلي لو شونجمون واعر بزاف، لانه حتى كاين جزء من الجزائريين اللي يجب ان يكون يضطروا تدريجيا انه يحبسوا جزء من الجزائريين، لانه النظام الفاسد هذا قدر يبني عشرات ولا مئات الالاف تاع ناس انتهازيين وعندهم مستويات وعندهم ادوات تاعهم. وبالتالي رانا داخلين وكانه معركه كبيره. صح راح يبدا دركا لانه كنا مستقيلين. اهم جزء بالنسبه لنا انه خرجنا من الاستقاله. هذه المعركه ممكنه، هي كبيره وصعبه. لا هذا التاريخ، شوفي اهم شيء بالمعادله تاع كي نديروا لو 22 انيفرسير، على الاقل سلكنا كجيل، على الاقل عندنا نوع من المرجعيه اللي تشرفنا شويه. دوك بقات لابال عندنا، اسكو احنا في مستوى التغيير، لانه التغيير ماشي هديه. التغيير هذا النوع اللي يحكوا عليه تعطيه ماهوش حلم وخلاص، التغيير ممارسه وسيدي ساكريفيس، هي تضحيات لازم نديروها. ومن بين الفاعلين هم الاعلاميين. بعد هذا الحراك هل سيتغير المشهد الاعلامي؟ هل سيكون المواطن في اولويات العمل الصحفي محمد؟ بيان سور، الجزائر العميقه التي صار يطلق عليه الان مناطق الظل. انا والله متفائل، يعني كاين مؤشرات كثيره ايجابيه، لكن الحراك طلع لابار طريقوت. اذا ولكن مسيره ال1000 ميل تبدا بخطوه. الشيء اللي نقوله بانه حبيت ندير هذه الملاحظه، الحراك سيت اون فورس دو ريفونديكاسيون. الحراك ماهوش مطلوب من الحراك انه ينتج مشروع مجتمع، لكن مع الاسف الشديد هذا من الافاعيل التي فعلها النظام السابق، هو انه يفترض الان لا فورس دو بروبوزيسيون
اللي هي المجتمع المدني، اللي هي الأحزاب السياسية، اللي هي الإعلام. نعم. دمرها النظام السابق تدميرا. إذا أعتقد سنبنيها، ننظر بأمل. من بين الورشات المهمة جدا إعادة بناء هذه لافورس دو إن شاء الله سنبنيها، ننظر بأمل لهذا زهير. Voilà ce qu'on pouvait dire, mesdames, messieurs, vous téléspectateurs qui avez suivi cette émission ce soir, voilà ce qu'on pouvait dire sur l'histoire d'un mouvement populaire qui a révolutionné le pays. Sa force, il l'a tiré de son caractère pacifique et sa détermination à aller de l'avant. Un mouvement unique en son genre dans le pays et dans le monde. Le 22 février est désormais une journée nationale telle qu'il a été décidé par le président de la République, Abdelmadjid Tebboune, un jour béni pour l'Algérie qui se tourne désormais vers l'avenir d'Alel. وإذا هذه حكاية وقصة الحراك والشعب، الحراك والجمهورية الجديدة. شكرا لكل من آمن بالوطن والشعب، شكرا لكل من ضحى بالمنصب والمصلحة من أجل فرصة التغيير في البلاد. هو حراك جعلنا نفتخر بالجزائر وجعلنا نفتخر أيضا بكوننا جزائريين. زهير. On remercie tous nos invités qui ont eu la gentillesse d'être parmi nous ce soir, les intervenants bien sûr, des analystes, des professeurs, bien sûr des journalistes. Nous avons notre confrère avec nous qui sont, et puis nos jeunes, il ne faut pas les oublier, qui ont assisté avec nous cette soirée, qui sont l'avenir du pays d'Alel. نعم، حملوا لنا الأمل والتفاؤل. حفظ الله الجزائر وشعبها، والسلام عليكم ورحمة الله.